okay خلصنا الفعاليات، رجعنا الان الى الفندق، بس جوعانين. كاتب عليها شيء؟ جوعانين شوي. صح اكل الملعب بس يعني شو كاتب عليها؟ تحسوا اكل الملعب مو يعني كثير، يعني مو كثير محسوب، يعني اكل هذا بس انه يعني مو محسوب للشبع. okay فهلا عم نفكر شو ناكل او وين ناكل وبس. والله هذه الخطة. okay pool. يلا يلا show us. You've never seen a pool like this inside. No. Never, never. After you, after you. يا جلال في بكير ننزل. اخوي ورجيهم مسجات الواتساب، مين مسج الثاني اول. يا سلام bro, it's crazy. اوه في هون تسلق، في هون تسلق. Bro, look at that. Are you serious? Yeah, can we climb? تتسلق رامي؟ تتسلق؟ وهي الجيم يا جماعة، ليكوا ال view على الجيم، مستحيل. Let's work out. يلا اخوي نتمرن، صرنا بالجيم. This is the only رامي نتمرن اخوي. شو بك سحبت؟ هذا انا. Hello. Okay تعال نعمل لهم outfit check. هذا outfit day 2 بقطر. Wow يا سلام. هلا والله جماعة، كيفكم، شو اخباركم؟ صباح الخير. صباح، اي صباح الخير، الساعة 4 الظهر، رايحين على الطيارة. مساء كمان شوي. الظهر، مساء العصر. جينا على منطقة مكيفات تطلع من هون، تطلع من هون، ولا بتحسوا بالشوب ابدا، انه في رسومات كثير حلوة بالارض كمان. شوفوا. اعطيك شيء عن ال ping. انا بطريق. انت بطريق وانا بطريق. ايوه بطريق على المطعم، على المطعم ناكل. Okay المهم مكان جدا جدا حلو، حصور لكم كمان. معنا group كبير اليوم. نشيط وين؟ اتوقع نشيط نام. معنا ليام، رامي، جلال، سدرة ونشيط. بس نشيط. انا بقطر ولا بدبي؟ انا بقطر ولا بدبي؟ مستحيل بدي أنا. مستحيل مستحيل نشيط، مستحيل نشيط. شلون السرير مريح؟ والله مريح. اوسي. ربنا الله مريح. اوسي، لا اذا ما اخذت هاي السرير اخذتها وياك على دبي على بيتك. ربنا يعني الله انت مريح. اليوم غلطان من جد السرير. الغطا قصة. الساعة والله. انا نمت، دخلوا علي ثلاث مرات كلنا الغرفة. شفناك نمت اخوي الساعة 5 بالليل، هلا ف 5. حلو ما شاء الله. وصلنا المطار متجهين ان شاء الله الى دبي. مستحيل هذه ال lounge يا اخوان، هذه ال lounge جد احلى lounge ممكن تشوفوها في العالم. رجعنا لفقرة المطارات. حملونا كل الاكياس مشان يطلعوا aesthetic. ما بعرف إيه، مشان يطلع aesthetic. رجعنا للمطارات. ها عملون، يلا عملوا لهم تصاميم يا جماعة. انت شو؟ Do you know that I'm beautiful queen? I tell her no I'm. شوف مستحيل هلا حيجرها هيك للبيت. صرنا بدبي. No way ما انتبهوا. عملوا لهم تصاميم. عملوا لهم.